Okay. عارفين النبرة دي؟ قبل ما نقول اي حاجه، في سامعيننا؟ كثيرة حاصله في السين. سامعين الصوت هاي. ده؟ في حول- discussion حول. قايم ما بين 7 سنة واقف، 7 سنة، 7 سنة واقف. حيرتونا معاهم كده، قفوا 7 لكن سنة. زي كده. ادبكم دي بأي حاجة. بتخلينا نتكلم من الاخر كده، خرابوش شديد. شفع كتار وعاملين لنا جوطة، سمعت تراكاتهم رميتها في الكوشة. داك عامل ملك وداك عامل شيفي، تستلموا البوية وردوا لي الروشة. كلكم ما في واحد فيكم حريف. انتظر يا باشا ما تزعل، كيف اتقل اسم في ال scene السوداني وانتوا لسه في ليق الوزن الخفيف. ما بقي في تمطر عندهم خريف، نحن الاوايل وهم الوصيف. السودان كله مقتنع انه نحن ال foundation، هم ناس ال baby اللطيف. baby ما عارف ان انا الكبير، baby ما قال لك الموضوع خطير، baby ما وراك انه نحن من 2012 غنينا بالتدون. ما بتلعب جسمه بشوفك ذاته يا غبي، ال level ده عالي عليك. ما دي 14 سنة في ال rap game والحلوات دي نصهم fake. فجيب كرسيك يا ابني واقعد، دي دروس مننا بالمجان. وتذكر انه ما في في ال scene اتقال الان ما قلنا زمان. wow هو يا شماسة، كلك في مكانك ثابت، اي خطوة بضرب في المليان. كله بيفرتك بالمزيكا الدولة العميقة، وانت كنت الدبير عريان. ما داير اسمع صوتكم ولا بعرف مين فيكم ملك، وما دام انا عايش وبتنفس باب الروح مقفولة يا شيخ. هو يا صعاليق، انا ما داير اسمع اي كلام كده. مبدئيا كده شد لي ال scene ده كله صفي انتباه. انتوا شفع مجانين ولا شنو؟ ها، 14 سنة في المجال، يعني الأحناك اللي انتوا بتعملوا فيها دي كلها قبل 15 سنة كنا بنعملها، والوقت ذاك انتوا غالبا حايمين في الشارع بالباساتكم، فاتحين لكم حوار كده بتاع انه منو الجل النايبه ومنو الناش العين، احناك البلي ديك، فاهمني؟ فبالله يا ابنائي استكينوا، واحنا كأنه ده الملك وذاك الملك والجيل الجديد والجيل القديم والحاجات دي ما بتقدم. ال hip hop السوداني ده فيه ركايز، وانا واحد من الركايز دي، فاهم كلامي كيف؟ نحن ناس ال old school هاي، نحن المؤسسين ذاتنا باختلاف الالوان الحاصلة دي. shout out لكل ال old school، موسيقى 56، previously known school of MCs، للجو، مروان سينت، زين زين، Resolution، New Slang، ناس ال open mic، shout out dude.